لحظة، شو صاير في برشلونة؟ لاعب عمره 16 سنة؟ ما لعب وايد وكان مصاب. وفوق كل هذا برشلونة يركضون وراه ويجددون عقده. ليش كل هذا؟ سالفة اليوم عن لاعب اسمه إسماعيل الزياني. اسمعوا القصة. شاب مغربي عمره 16 ربيعاً انضم لبرشلونة وهو ب8 سنين بس، والموسم اللي فات شوفوا الأرقام، سجل 10 أهداف في 15 مباراة مع فريق تحت 15 سنة، يعني تقريباً كل مباراة لازم يحط بصمته. بس فجأة صارت مشكلة، الزياني طاح بالإصابات واحدة ورا الثانية، مشاركاته صارت قليلة، والكل جام يقول خلاص الولد انتهى وضاع. لكن إدارة برشلونة فجرت مفاجأة وقالت لا، النادي أعلن رسمياً تجديد عقد الزياني، والأغرب من كذا نزلوا بيان رسمي يقولون فيه: نشكر عائلة الزياني على ثقتهم في لاماسيا عشان نطور ولدهم كلاعب وكشخص. يعني النادي مراهن على عقليته وشخصيته، مو بس على لعبة. والشيء اللي يصدم أكثر الكلام اللي طالع من داخل برشلونة، يقولون إن الزياني هو لامين يامال الجديد. إي نعم، يامال اللي كسر الدنيا. الزياني يلعب جناح أيسر، صاروخ في السرعة، فنان في المهارة، وينهي الهجمة صح، يعني الخلطة السحرية كاملة. وهذه المعلومة اللي بتجننكم، الزياني عنده جنسيتين ويقدر يلعب للمغرب أو لإسبانيا. أبوه مغربي وأمه إسبانية. لعب لمنتخب إسبانيا تحت 15 سنة، بس قبل فترة بسيطة شفناه مع منتخب المغرب تحت 16. يعني الهوشة بدأت عليه من الحين، منو بياخذه؟ الحين نجي للسؤال الصجي، هل الزياني بيكون صدق لامين يامال الجديد ولا يمكن يطلع أحسن منه؟ والسؤال الأهم، المغرب بيقدر يقنعه ولا إسبانيا بتخطفه في آخر لحظة؟ ذي قصة توها في أولها، والنهاية ما حد يدري عنها. اشترك في القناة عشان نتابع القصة سوا باكر، لأن في عالم الكورة كل يوم مفاجأة جديدة. يلا نشوفكم على خير.